السلام عليكم خوتي خواتاتي. في هذا الفيديو بغيت نديرو للناس اللي مقدروش يفاليديو جيولوجي في النورمال، وان شاء الله تفاليدوها في الراتراباج. هنا يديروا واحد لي كيسيون اللي كيبقاو يتعاودوا في جيولوجي. اصلا الجيولوجي الموديل الوحيد تقريبا الوحيد اللي تقدر تفاليديه بلا ما تكون فاهم الكور ولا عمرك دخلتي للكور. لي كيسيون اللي كيتعاودوا كاين لاج دو لونيفير ما بين 15 حتى 17 مليار داني. كاين سيستيم سولار 4,5 مليار داني. لا تير 4,5 مليار داني بحال السيستيم سولار. Les premières formes de vie sur la Terre il y a 3,5 milliards d'années. Méthode de calculer l'âge de l'univers. Il y a 3 méthodes. La fouille des galaxies, l'âge plus vieux des étoiles, l'âge plus vieux d'atomes. المهم خوتي هادشي كيتحفظ، هادشي اللي نديرو انا. يمكنلك توقف الفيديو كل مره تكتب داكشي اللي درتي، ولا غادي نخلي لكم النمره ديالي لتحت نصور لك نصيفط لكم التصاور ديال هادشي كامل. المهم سالينا ميثود دو كالكول دو لاج دو لونيفير. برينسيپ ستراتيغرافي دو داتاسيون. كاينين 3 برينسيپ: principe de continuité horizontale, principe de superposition, principe de recoupement. Définition اللي يقدروا تحطوا لكم في الاكزام. l'étoile est un masse gazeuse, une forme en majorité d'hydrogène et d'hélium. L'univers, tout ce qui existe, c'est l'espace qui nous entoure. Les galaxies, c'est la structure principale de l'univers. Elle constitue d'un amas de milliards d'étoiles. Classification des étoiles. Les étoiles sont classées selon luminosité en fonction de la masse ou selon leur couleur en fonction de la température. Les 3 catégories des étoiles: séquence principale, géante rouge, branche et horizontale. Les méthodes de datation paléontologiques ou relatives. Les fossiles pilotes, les assemblages fossilaires, les lignes évolution. المهم الاخوان اللي مفهمتوش شي حاجه قولوها ليا، وما تنساوش تشاركوا في القناه والدعم ديالي باش نحاول نستمر ندير الفيديوهات بحال هكا. الناس اللي محتاجين شي حاجه ولا محتاجين شي حاجه في الماتش او شي ماده اخرى يمكن لكم تكتبوها في لي كومونتير ونحاول ندير لكم دي فيديو. المهم ليكسبيريونس دي ميلر هذيك تحطات في ليكزام ديال نورمال هذا العام. كاين اللي يقدر يجاوب عليها ويقدر اللي ما جاوبش لها. كاينين لي زيليمون شيميك. لي زيليمون شيميك اش كنديروا لهم؟ كندير لهم الشوفاج التسخين، كتكون عندهم واحد ديشارج الكتريك. من بعد كنديروا لهم هذاك التسخين اللي كيعطينا ديشارج الكتريك. من بعد كنديروا لهم غوفرواديسمون اي كوندونساسيون، ومن وراها صوب بريميتيف. انا فاليديت جيو الحمد لله في النورمال. كنتمنى لكم تفاليديو جيو في الراتراباج ان شاء الله. الناس اللي ما فاليداوش وانا كتبتها بحال هكا، ما كتبتش لي داتا بحال هكا، هادي مورا هادي سهم حتى اللي حطيت لهم في الاكزام. المهم الا قالوا لكم كالكوليو لا ماس، عندنا العلاقه ديال جي ايكال جي كبيره فوا ام سيغ ار او كاري. هذيك ار او كاري اللي ما كتبانش لي، ملي بغينا نجبدو ام لا ماس هذه علاقه. هذه ار او كاري قسمها تمشي غتولي ضرب هاهي هنايا، والجي ضرب غتولي قسمه هي هذه. لا دونسيتي ايغال لا ماس سيغ لا فوليوم. لا ماس سيغ لا فوليوم ام سيغ في، و في ايغال 4 سيغ 3 بي او كاري فوا بي او كاري فوا بي فوا ار او كاري. نعوضو هنا في هنايا تعطينا هاد العلاقه ديال بي هي لا دونسيتي كنرمزو لها بي. المهم دوزو هادشي. المهم الاخوان راه ما درتش لكم لي كيسيون كاملين، عاوتاني نزيدكم شي فيديو اخر باش نكمل لكم هادشي. قالك pour calculer la distance des galaxies on calcule par la loi de gravitation et de Newton F égale G fois M صغيرة fois M كبيرة صغيرة كاري. هنا
ما كيعطوكش الحساب قليل، لا عطوك حساب ويعطوك كلشي، ما كيعطوكش الحساب، غير كيقول لكم عطيهم لا لوا كتكتبها ليهم، و لا لوا دو نيوتن هي اف ايكال ام فوا y. Le comportement de la loi de gravitation. La loi de gravitation est F égale à G fois M صغيرة fois M كبيرة fois R au carré. La loi de gravitation avec A égale à V au carré sur R. L'accélération هي l'accélération كنجيو كنعوضو هنا، لا عوضنا هنا عندنا F égale à G M كبيرة R au carré كتساوي AM، نعوضو A كتساوي في او كاري بعدا نختازلو هنا واحد الاختزال ام مع ام، راك تكتب في ام صغيره مع ام صغيره، جي هنايا عندنا ايكال في او كاري سيغ ار كتساويها، وغنجبدو حنايا اش بغينا ام باش نكالكولو لا ماس داندروميد. ها هي العلاقه باش لا ماس اندروميد كتخرج لنا بكيلوغرام. كاينين شي كيسيون عاوتاني يقدر يسولوك لا تيغ فين كتكون. La Terre existe entre Vénus et Mars. La distance moyenne entre la Terre et le Soleil est égale à 1 unité astronomique. L'âge عاوتاني هادو لي كيسيون كيقدروا يتحطوا كيسولوك عليهم. L'âge de la Terre est 4,5 milliards d'années. هادي قلنا le noyau externe est composé 80 de fer et nickel. Des constituants Gutenberg, discontinuité de Gutenberg se trouve entre manteau inférieur et le noyau externe. La سولوك الكونتينيتي دي غوتنبرغ فين كاينه. هنايا لي تيب دي غالاكسي حطوا لنا في النورمال. المهم الاخوان ما تنساوش تشاركوا في القناه، وان شاء الله نلوح لكم فيديو اخر ديال جيولوجي. لي تيب دي غالاكسي كاينين 4 تيب، وواحده فيهم كتقاسم على جوج. كاين ايغيغيليير كيسولوك على لي تيب، ما كيقولش لك الرسم ديالها. ايغيغيليير اليبتيك لونتيكولير و سبيرالي فيها جوج، سبيرالي نورمال سبيرالي با. راه درنا هادي تحطات في النورمال، والناس اللي دوزو امتحانات يلقاو لي كيسيون تحطوا بزاف في النورمال. كنتمنىكم يعجبكم هذا الفيديو، وان شاء الله نحط فيديو اخر بالتكمله ديال الامتحانات اسئله اللي كيتعاودوا في الجيولوجي. وكنشكركم على الناس اللي داروا ابوني وشاركوا في القناه، ونخلي لكم النمره ديالي في الديسكريبشن باش تصيفطوا لي ميساج نصور لكم هادشي اللي لكم.